السلام عليكم، Techno Chaudière Oran معكم في حصة جديدة مع la chaudière هذه Viessmann. صح امين. Viessmann كان عندنا panne لا F2 ولا E2؟ F2، F2. Donc F2 فيها بزاف، donc تكون de pression ولا. صباح الخير امين، كلش بالبركة عليك المزيود، وراك تسنى cadeau. ارواح بعدا، ارواح وجيب لنا تقنتها معاك. طلق الضوء. حرز حرز راسك، حرز راسك. طلق الضوء. واه. Bon، كان عندنا F2، donc F2، donc تقول manque de pression ولا la pompe ماش تدور ولا مقريبيا ولا محروقة pressostat، فيها بزاف الحقيقه. Donc il faut تحوس على la panne شتاهي. Bon، حنا la panne donc لقيناها في ال remplissage تاع الماء. فارس صباح الخير، عما ليك يا فارس. زين الدين صباح الخير تتاني. Donc هاولا مسيو بن حمودة عبد الرحيم، non لا دار le démarrage تاعها، donc la chaudière راهي مديماريا. La flamme ما تبانش شوية parce que les chaudières allemandes شوية مكوفرين مليح. ها تبان من تما ما تبانش مليح، ما تبانش. Toute façon راهي مديماريا. حسين السلام عليكم. انا غير قارو معلم. كون قعدت هكاك خير. ها حسين عقلية كانت عندك شابة مليحة. وهادي هكاش بالله. عبد الرحيم السلام عليكم. عبد الرحيم اتصل بي السيد هذاك، donc مازال دخلت الحانوت انا وخرجت من بعد هو عليها عيط لي فكرني. Donc كي نولي كنا نشوف لك la pièce تاعك، normalement باذن الله كاين. Donc نعيط لك الا لقيتها، نعيط لك عبد الرحيم. Bon، رانا مع ال chaudière Viessmann، donc normalement c'est bon. هادي Viessmann شوية ancien modèle. عبد الرحيم دير لها l'étiquette، دير لها l'étiquette، la date. ولا هنا. وغادي نوروكم منظر شباب، la vue. تاع وهران على la corniche منا شابه بزاف. صباح الخير هشام. ها ديرها هنا، ديرها هنايا. Toujours كي تكون bon réparation معانا حنايا، donc مع Techno Chaudière، donc نديرو l'étiquette ونديرو la date تاع réparation، la date de réparation تاعها و le numéro تاع la chaudière نخلوه عندنا في ال micro. Donc من بعد كي نبغوا نشوفوا l'historique تاع la chaudière هذيك نروحو carrément لل micro ونشوفوا l'historique تاعها. Bon la chaudière هادي c'est bon هاي تمشى، donc راهي غير راك دايرها chauffage. Chauffage ما تسحقوش ياك تحبسه chauffage. Les radiateurs. Les radiateurs حبسهم، خلي غير المحامي، خلينا غير المحامي. عاود سي المحامي. On a donné la production d'eau chaude. Normalement, il démarre la chaudière. Donc voilà le symbole de la flamme. Donc راهي غير production d'eau chaude. ها مليح. هل تنسى صوالحنا؟ لا. تشوف نروحو La vue. La vue. ها خليها شاعلة، خليها هنا. المنظر شباب هنا في وهران. منطقة شابة، نظرة شابة. هنا toujours وين ما تكون نظرة شابة ولا لقطة شابة نوروها لكم. عادة وما تكون لقطة شابة ولا نظرة شابة نقولوها لكم. Donc روح شي عبد الرحيم معانا. Donc نوريهم النظرة. شابة. هذاك الطريق تاع cinquième périph يطلعوا ويفوتوا على بقايا ال cinquième périph غيفوت منها. وبهذا القدر نقول لكم السلام عليكم. الحصة الجاية إن شاء الله. السلام عليكم.